شكون هما الفئات اللي غادي يستافدوا من هذه المساعدة وشحال القيمة المالية ديالها؟ البرنامج الجديد اللي كيهم الفترة ما بين 2024 و 2028 غادي يخصص مساعدة ماليه مباشرة للناس اللي بغاو يشريو الدار ديالهم. هذه المساعدة تم تحديدها في مبلغ 10 ديال المليون سنتيم بالنسبة للناس اللي غادي يشريو منزل الثمن ديالو هو 30 مليون او اقل. يعني انت مشيتي بغيتي تشري الدار، هاد الدار الثمن ديالها 26 مليون، 25 مليون او 28 مليون سنتيم، المهم ما خصهاش تفوت 30 مليون سنتيم. في هذه الحالة غادي تحصل على مساعدة ديال 10 المليون سنتيم. الحالة الثانية وهي الحصول على 7 المليون سنتيم. هذه المساعدة غادي يستافدوا منها الناس اللي بغاو يشريو الدار الثمن ديالها ما بين 30 و 70 مليون سنتيم مع احتساب الرسوم في الحالتين معا. بالنسبة للمواطنين أو الفئات اللي غادي تستافد من هذه المساعدات المالية المباشرة فهي المغاربة.